السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله بغيت نهضر معكم في واحد الموضوع مهم جدا. غنبدا هاد الهضرة بهذا الموضوع. نعرفكم بواحد القناة كنتفرج فيها، هي اللي كتشوفوا هنايا واحد المرأة والزوج ديالها سمحوا في الحياة العصرية يعني سمحوا في الخدمة ديالهم، سمحوا في الدار، سمحوا في كل شيء، وشراو واحد القطعة ديال الأرض خارج المدينة، وبداو كيتعلموا الاساسيات ديال الحياه من الصفر. وهاد العائله هادي ماشي بوحدها، كاين بزاف، يعني دي فحال ظاهره في المجتمع الامريكي. بزاف ديال الناس كيتخلاو على الرخاء ديال الحياه المعاصره، على العمل، على السيارات، على ماشي السيارات 100%، ماشي يعني كيتخلاو على كلشي 100%، ولكن بحال نقولوا كيشريو واحد القطعه ديال الارض بعيد على المدينه، كيبداو يتعلموا الزراعة من الصفر، تربية المواشي، صناعة الأجبان، كيتعلموا الخياطة، المحافظة على الطعام، يعني التصبير، التخليل، آمم، بزاف ديال الأشياء، كيفاش يربيو الدجاج، كيفاش يربيو البقر، كيفاش يربيو الماعز، كيفاش يربيو الحيوانات، يعني كيتعلموا من الصفر داك الشي. هاد الشي أنا كنلقاه مفيد بزاف، كنتفرج فيه، كيعجبني نتفرج في هاد العائلات هادو، وفي نفس الوقت كيجعلني نفكر، كنقول علاش حنا في المجتمعات ديالنا، مثلا المجتمع الأمريكي ما بقاتش عنده هذيك العلاقة مباشرة مع الناس اللي كيعرفوا هاد الأشياء، يعني جدات ديالهم أو جدات ديالهم، أو يعني ما كاينينش ناس علاقة مباشرة مع الناس اللي يعلموهم هاد الشي ديال الزراعة، ديال الخياطة، لأن مجتمع يعني تخلى على داك الشي من شحال هادي مدة طويلة. هاد المجتمع تخلى على الحياة البسيطة أو يعني من from scratch، يعني مجتمع متقدم بين قوسين متطور، وهما باش يتعلموا هاد الشي كيبداو من الصفر. حنا بالنسبة للمجتمع ديالنا باقيين ممكن نلقاو الجدات ديالنا، الأجداد ديالنا اللي باقيين على قيد الحياة، باقيين كيعرفوا الزراعة، باقيين كيعرفوا تربية المواشي، باقيين الجدات ديالنا، ماشي ديالي أنا ولكن باقيين بزاف ديال الناس ديال النساء الكبيرات في السن كيعرفوا الطرس، كيعرفوا الخياطة، كيعرفوا الطياب على الأصول ديالو، كيعرفوا بزاف ديال الأشياء اللي ممكن يعلموها لولادهم. ولكن للأسف حنا كنشوفو في المجتمع ديالنا هاد الجيل هذا اللي طالع ما بقاش مهتم بهاداك الشيء، يعني بحال إلا كيبقى فيا الحال كنقول هذه واحد الثروة غادي نفقدوها إلا ما علمناش لولادنا داك الشيء اللي كنعرفو. غيطلع واحد الجيل ما عارف حتى شي حاجة. فأنا كنشجّع أي شخص كيعرف أي حاجة، عنده دراية بأي مجال، ديال الزراعة، الطرز، الخياطة، تحضير الطعام، أي حاجة من التراث ديالنا، من الحاجات اللي تعلمناها من الوالدين ديالنا وأجدادنا، يعلّمها لولادو، يعلّمها للجيل الجديد، ما نضيعوش هاد الثروة هادي. وإن شاء الله غير أفكار كدور في راسي، فقُلت نشارك معكم إن شاء الله نفيدو ونستافدو. فكيف ما لاحظتوا في البداية ديال الفيديو، اليوم فقت شوية بكري باش ساليت الشغل ديال اليوتيوب، ترجمت الفيديو، عملت له المونتاج وقديته، وجمعت الصلاة هكذا. من نسالي الشغل ديال الكوزينة نلقى بعدا فين نجلس في واحد البلاصة مقادة. اليوم عندي شغل كبير اللي هو غادي نخمل الكوزينة، هذه مدة وأنا كنعكز على هذا الشغل هذا. عندي هنا مور هاد الطابلة هذه واحد الصنادق فيهم شي حوايج نسيت كاع شنو فيهم هاد الصنادق، بقوة ما من شحال هذه ما جبدتهم، غنجبدهم إن شاء الله. غادي نخمل الكوزينة، غنعاود ننظم كل شيء إن شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو هذا يشجعكم اللي عندها شي شغل باغا تقوم به، يعني نحفزوا بعضياتنا ونشجعوا بعضياتنا. أنا الكوزينة ديالي حيت بيضة وكلشي منزل، يعني دغيا كتوسخ، دغيا كيبان فيها الوسخ، فضروري ما ن يعني ندور بها مرة مرة. والطريقة ديال التخمال ديالي هي بشوية بشوية، يعني ما كنخرجش كلشي من الكوزينة وكنخمل، نخمل أو كنظف ركينة بركينة. غنبدا بهذا الجزء هذا ديال الطابلة، غنعمل هذا الجزء هذا بالعرض السريع، وإن شاء الله نتلاقاو دابا شوية باش نكملوا الفيديو.
ومن بعد ساعات من العمل ساليت التخمال. هو أنا ما صورتش كلشي، صورت غير داكشي الخفيف لأن تلونات الدنيا بزاف وما بقيتش كنقدر نصور. أنا جبدت الطابلة، مسحت هادوك العلب البلاستيكية عامرين بالتوابل، بالدقيق، هداك الشيء القديم، داكشي القديم رميتو. المهم درت بهاديك البلاصة، مسحت الحيوط بجافيل، مسحت الطابلة، مسحت الآلة ديال العجن، مسحت كلشي، غسلت كلشي. المهم هذه هي النتيجة النهائية. أهم حاجة كانت عندي هي من بعد التنظيف هي نخوي هاد البلاصة هادي اللي حدا الباب، لأن الكوزينة كانت مظلمة بزاف، كنت حاطة تما واحد الطابلة فيها الفران، فحيدتها حطيتها في الجهة الأخرى اللي حدا لافابو، وخليت هاد البلاصة هادي خاوية باش يدخل الضوء، لأن كيف ما قلت الكوزينة كانت مظلمة بزاف. إن شاء الله في فيديو لاحق نوريكم، لأنني بدلت بزاف ديال الأشياء من بعد في المطبخ، وإن شاء الله نوريكم إلى كتاب في مرة قادمة إن شاء الله. بالنسبة للعشاء كيف ما شفتوا في أول فيديو أنا عملت اللوبيا تفزك. اليوم غنحضروا اللوبيا بأسهل طريقة وألذ طريقة، طريقة ديال الوالدة ديالي. عندي هنايا نصف كيلو ديال اللوبيا البيضاء اللي رقدتها في الماء تقريبا واحد 6 ديال الساعات. ضفت 2 معالق ديال القزبور المعدنوس، 2 حبات ديال الطماطم مقشرين بحيث المزرعة، 3 حبات إلى 4 حبات ديال الفصوص ديال الثوم. ضفت 4 المعالق كبار زيت الزيتون، كنضيفوا الملح، شوية ديال الفلفل الأسود حسب الذوق، 2 معالق كبار ديال البابريكا أو التحميرة، نصف ملعقة صغيرة د الكركم، وملعقة كبيرة ديال الكمون. وغادي نضيفوا الماء، ما نضيفوش الماء لأن هاد اللوبيا هادي دغيا كطيب حيت فزّقناها في الماء طايب. غنحرّك، ما غنقليوه ما غنعملو والو، مباشرة غنسدو على الكوكوط ونخليوها طيب تقريبا واحد 35 دقيقة ونفتحو عليها ونشوفو واش طابت ولا لا. إلا كانت باقا ما طابت نعاودو نردوها طيب واحد 10 ديال الدقائق. بالنسبة للخبز أنا ديما كنوجد معاكم الخبز نفس الطريقة، يعني طريقة سهلة وفايت لي كيف ما قلت وجدت معاكم عدة مرات، فما غاديش نوريكم التفاصيل باش ما نطولوش الفيديو بزاف وما تملوش من الفيديو. عندي هنايا كمية متساوية من الدقيق الأبيض والفينو، في الحقيقة ما كانش عندي الفينو، استعملت سميدة رقيقة، عملت شوية السكر شوية الملحة والخميرة وغنعجنو بالما دافي حتى نحصلوا على واحد العجينة اللي تكون متماسكة ولكن في نفس الوقت تكون مطاطية ورطبة. أنا غنستعمل العجانة، ممكن تعجنوا بيدكم طبعا. غنبداو نعجنو، حنا كنضيفو الماء حتى كنحصلوا على هاد العجينة هادي. غندهنوها بشوية ديال زيت الزيتون، غنغطيوها ونخليوها حتى تضاعف الحجم ديالها تقريبا واحد ساعة كاملة. إلا كان البرد، إلا كان الصهد راه دغيا كتخمر تقريبا واحد نصف ساعة، 45 دقيقة. غنحضروا أيضًا واحد طبق فايت لي حضرته معاكم اللي هو سمك في الفرن، سمك فيليه في الفرن، طبق سهل جدًا صحي وسريع ولذيذ. هنايا غنسلق 3 ديال الحبات ديال البطاطس من الحجم الكبير، ممكن تزيدوا البطاطس تنقصوا. غنضيف له شوية د الملحة وغنسلقو حتى يطيب، ولكن ماشي حتى يتهرى ويتفرتت. طنجرة ديال اللوبيا غنفتح عليها وغنشوف واش طابت، صافي بانت لي طابت غنشعلها باش يزيد يتبخر هداك الماء وتعقد المريقة ديالها تقريبا واحد ربع ساعة على نار عالية. نوجدو شرمولة ديال الحوت، 2 معالق كبار ديال القزبور المعدنوس، 2 د الفصوص الثوم، ملعقة صغيرة د الملح، نصف ملعقة صغيرة د الفلفل الأسود، شوية ديال السودانية أو الفلفل الحار المجروش، 2 معالق كبار ديال التحميرة أو البابريكا، نصف ملعقة صغيرة د الكركم، ملعقة صغيرة تكون عامرة ديال الكمون، وعصير حامضة واحدة أو ما يعادل 3 المعالق. وغنضيفو زيت الزيتون تقريبا 3 ديال المعالق كبار. غنخلطو هاد الخليط هذا جيدا وغنشرملو قطع الفيليه السمك، ممكن تستعملو أي نوع من السمك الأبيض اللي كيعجبكم. غندهنو واحد الصينية بشوية ديال الزيت ونستفو البطاطا ديالنا اللي صفيناها من الماء وخليناها بردات شوية. غنستفو القطع ديال السمك من الفوق، غنزيدو حبة ديال الطماطم اللي قطعناها هكدا شرائح، واحد الحبة د الفلفل الأحمر،
وحبة ديال الحامض. غنضيفو هاديك الصلصة اللي شاطت، غنضيفو لها شوية د الماء ونزيدوها من الفوق، ما نكتروش من الماء، غير تقريبا شي ربع كاس صغير. بالنسبة للخبز غادي نشكلوه كيف العادة بحال دائما. دهنت واحد الصينية بشوية ديال الزيت ورشيتها بالسميدة، غنشكلو كرات ملساء ونخليوها ترتاح، ومن بعد غنبسطو العجينة على شكل دوائر. انا كنصرع هاد العملية هادي لانني فايت حضرت معكم هاد الخبز وهاد الاطباق هادي اكثر من مرة في الفيديوهات. هذا هو الحوت مني خرج من الفران. غنطيب الخبز، غنفلحو، غندخلو يطيب النص فوق المقلة والنص في الفران. وهذا هو العشاء ديالنا، اللوبيا والطاجين او صينية ديال السمك بالخضر في الفرن. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. كنقول لكم شهية طيبة، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.